السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اليوم هذا النهار ان شاء الله غادي نوجد معكم الروز بقطع ديال اللحم، يا اما البقري يا اما الغنمي. الصراحة كيجي واحد الروز اللي رائع وبنين بزاف، وكيوجد لينا دغيا، يعني ما كياخذش لينا بزاف ديال الوقت. يعني اللحم لكم الاختيار، تقدروا ديروا اللي بغيتي، تقدروا ديروا حتى ديال la dinde. المهم انا عندي هنايا الغنمي، شوية ديال الغنمي قطعته هنايا قطع كيف ما كتشوفوا، ودرت معاه واحد البصله حمراء اللي قطعتها، وعندي هنايا واحد جوج فصوص ديال الثومه حتى هما حكيتهم، وعندي هنايا القزبر ومعدنوس اللي كان عندي في ال congélateur مقطع، ودرت شوية ديال الملح كيف ما كتشوفوا، شوية ديال البزار، شوية ديال الخرقوم، وعندي هنايا شوية ديال الفلفله حارة، وعندي هنايا الضامه ديال البنه ديال البكري. كتبقى اختيارية، يعني الناس اللي كيبغيو يديروها يديروها، اللي ما كيبغيش يدير غير الاقامة العادية ديالو. المهم صافي، وغادي نزيد شوية ديال الزيت العود بهذا الشكل، وغادي نزيد la sauce ديال المطيشه، يعني تقدروا ديروا واحد جوج مطيشات كبارين اللي غادي تحكوهم. déjà انا عندي واجدة، غادي نديرها la sauce ديال المطيشه محكوكه. المهم صافي، هادو هما المكونات كاملين. يعني غادي نزيد واحد القيطه ديال الماء وغادي نقلي كلشي دابا مزيان، ومن بعد غادي نزيد شوية ديال الماء وغادي نسد على هاد اللحم حتى يطيب ليا مزيان. المهم راه هادو هما المكونات كيف ما شفتوا. المهم صافي، غادي نحاول نخلط كلشي هكا باش ديك القامة تدخل ليا في اللحم، وغادي نقليه مزيان فوق البوطه حتى يتشرب ليا هذا اللحم، يتشرب ليا مزيان. وعاد غادي نزيد ليه شوية ديال الماء وغادي نسد عليه باش يطيب على نار مهيله، باش يطيب لينا على خاطرو. المهم كيف ما كتشوفوا من بعد ما تقلى لينا اللحم، يعني قليناه مزيان صافي، غادي نزيد ليه شوية ديال الماء وغادي نسد عليه يطيب مزيان. اصلا الماء ماشي مشكل واخا تكثروا، حيت اصلا غادي نديرو من بعد الروز هنايا، يعني ما غاديش نديرو بوحدو، انا كنفضل نديرو انه يطيب ليا مع اللحم. المهم بهذا الشكل صافي، غادي نسد عليه دابا ونخليه يطيب على خاطرو. المهم بعد ما خلينا اللحم ديالنا يطيب على نار مهيله، غندوزو دابا للروز. يعني غادي تاخذوا الروز اللي عندكم والكميه اللي بغيتو نتوما. انا غندير هنايا حساب واحد الكاس ونص، لان الروز اصلا راه تيعطي بزاف، ما بغيتوش يشيط ليا بزاف، يعني غندير غير اللي غيتكل. غندير هاد الكمية على هاد الشكل، غنديرها فشي هكا فشي اناء فيه الماء، وغادي نبقى نحرك على هاد الطريقة. يعني هو كيخرج داك النتشه ديالو وانا كنعاود نوصلو ونصفيه ونبدل ليه الماء، يعني حتى شي 5 ديال المرات غادي نخليه هكا واحد دقيقة ولا جوج حتى تدخل لينا النشا مزيان، وكنحيد هاد الماء وكنعاود ندير ليه ماء اخر، وكنكرر نفس العملية يعني شي 5 ديال المرات حتى هاد الروز كيعود لينا في الماء نقي. ديك الساعة نقدروا بينو ما طاب ليا اللحم، غادي نديرو ديك الساعة مع اللحم باش ما كيجيش لينا ملصق، ما تيجيش يعني كتجي حتى الشوفه في هذاك الروز كتجي زوينة وكيجي طيب غزال. اما لا خليتيه بهاد النشا ديالو درتيه direct غير شللتيه ودرتيه، يعني هاد النشا كيزيد كيتقل لينا داك المرق، يعني ما كيجيش، كيجي داك الروز كله ملصق او اللي يقدر يلصق لك حتى في الكوكوش ديالك. المهم على هاد الشكل انا غادي نكرر هاد العملية 5 ديال المرات بينو ما طاب ليا اللحم. من بعد ما طاب ليا اللحم راني زدت ليه دابا يا الروز، يعني اللحم انه يطيب مزيان يولي فتي. انا زدت ليه دابا الروز اللي غادي نستعمل، وغادي نحاول نغطيه بالماء كما كتشوفوا الماء يكون سخون صافي، وغادي نسد عليه واحد 5 دقائق غير تصفر الصفاره و صافي راه غادي يكون لينا طاب. او لا ديروا ليه نار مهيله يعني بحال الشمعة وخليوه يطيب، يعني عينكم ميزانكم راه كتعرفوا الروز ملي كيطيب يعني راه كيشرب لينا كاع هاد الماء وكيطيب لينا مزيان. المهم غادي نتلاقاو دابا ملي غادي يطيب. انا دابا غادي نسد عليه وغادي نقص عليه البوطه صافي، وما نساوش واحد جوج يعني جوج مزيودات ديال الحار، اولا ديروا وحده الا كان خضرة حتى هو كيعطينا واحد المذاق زوين مع الروز. والا كانت عندكم حتى شي فلفله صفراء ولا حمراء قطعوها حتى هي ولوحوها مع الروز، صراحة راه كيجي بنين مع الفلفله. المهم صافي دابا انا غادي نسد عليه وغادي نخليه يطيب. المهم البنات، النتيجة النهائية ديال الروز، ديال الطبق ديال الروز ديالنا هو هذا وجد، يعني كيوجد لينا دغيا. الروز راه غير كنسدو عليه دغيا، يعني كتحركيه واحد جوج مرات كتلقايه طايب، يعني شرب لينا كاع داك la sauce وطاب. وحتى اللحم حتى هو الصراحة كيجي رائع كيف ما كتشوفوا، يعني راه كيجي فتي وما كياخذش لنا بزاف ديال الوقت. ها نتوما كيف ما كتشوفوا، يعني هاد الطبق راه غادي حماق عليه الكبير والصغير، كيجي بنين، هذا هو الاهم، وكيوجد لينا دغيا، يعني خفيف ظريف، ما كياخذش لنا بزاف ديال الوقت. المهم الوصفة ديال هذا النهار هي هذه الروز باللحم. تنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوه وتبارطاجيوه مع الاصدقاء والاحباب ديالكم. هاد القطع ديال اللحم تقدروا تعوضوها ب la dinde، بالدجاج، بالغنمي، بالبقري، يعني باش ما بغيتو. الصراحة كيجي بنين وطبق ناجح 100%. ها نتوما كيف ما كتشوفوا الصورة كتبين لكم. المهم بقى لي الا نقول لكم سلام عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. سلامه.